اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعالوا النهاردة العيد، هنعمل غدا في العيد. كل سنة وانتم طيبين وتعود عليكم الأيام بخير يا رب. طبعا الفيديو هينزل بعد العيد بفترة، وانا قلت لكم في كذا فيديو عشان كان في ضغوطات في رمضان، فآخر كام فيديو في رمضان هينزلوا بعد العيد، وبعدهم على طول فيديوهات العيد. طبعا انا اسفة هينزلوا متأخر شوية، وزي ما قلت لكم اصلا ان الدراسة بدأت كمان. الاول هنجيب حلة هحطها على النار فيها مية، وبعد كده هنزل عليها بورق لورا وحبهان وفلفل اسمر وشويه من البهارات، كمان كيلو من اللحمه دي كانت في الفريزر، طلعت كيس كده في كيلو من اللحمه، وكمان نزلت عليهم بماسوره وكمان كام عضمايه كده وبصلايه كبيره. اول لما تغلي معايا بشيل الريم اللي بيطلع على الوش، احطها على نار متوسطه علشان تطلع لي احلى شوربه. بعد كده اول ما الاقي خلاص باقي 5 دقايق وتستوي بنزل عليها بشويه من الملح، وبعد كده بطفي عليها. تعالوا للخطوة اللي بعد كده. هجيب حلة وانزل عليها بمعلقة كبيرة من السمنة وكمان شوية من الزيت، واسيبهم يسخنوا كويس جدا. اول ما يسخنوا معايا هنزل عليهم ببصلتين كده كبار متقطعين مكعبات، وافضل اقلب فيهم لحد ما يتبلوا معايا. بنزل عليهم بطماطم مضروبة في الخلاط. تعالوا بقى خطوة بعد كده، هجيب طاسة هنزل فيها بشوية من السمنة. بعد كده اول ما تسخن معايا بنزل عليها ببصل متقطع مكعبات، حوالي 3 4 بصلات كده، وكمان كام قرن من الفلفل الاخضر، وافضل اقلب فيهم. اول ما بيتبلوا معايا بشيلهم واحطهم في طبق. بعد كده بيبقى عندي كبد وقوانص في نفس الطاسه. بعد ما شوحت البصل والفلفل بحطهم في طبق، واجيب الطاسه احط فيها شويه من السمنه، وبعد كده اول ما يسخنوا معايا كويس جدا انزل عليهم بالقوانص وافضل اقلب فيهم. بعد 3 4 دقايق كده بروح نازله عليهم بالكبده وافضل اقلب فيهم كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم بالبصل وكمان بالفلفل وافضل اقلب فيهم. بعد كده شويه من البهارات، شويه من الفلفل الاسمر، شويه من الملح، وافضل اقلب فيهم لحد ما يستووا واطفي عليهم. انا نفسي اعمل جلاش بالكبد والقوانص، طعمه بيبقى خطير. انا عملت في رمضان زهقت بالجلاش باللحمه المفرومه، وزهقت من اللحمه المفرومه في الصواني. كمان تاني يوم العيد انا هعمل مكرونه بالبشاميل، وفي وسطها كمان من جوه كده هعمل لحمه مفرومه. فقلت اغير بقى، نفسي في جلاش بالكبد والقوانص، وكمان نفسي في جلاش بالجبن. جبت طاسه وحطيت فيها سمنه وسيحتها على النار. بعد كده جبت الصينيه اللي هستخدمها في الجلاش، وبعد كده دهنتها ماده دهنيه اللي هي السمنه. وبعد كده حطيت راق من الجلاش ودهنه سمنه، وبعدين تاني راق ودهنه سمنه، كده لحد ما اوصل لنص الصينيه. انا عملتها معاكم 5000 مره، احط كام راق من تحت وكام راق من فوق. فبعد ما وصلت لنص الصينيه كده حطيت راقات كتير، وما بين كل راق وراق سمنه رحت جايبه، كان عندي جبن ميكس من الجبن كده، رحت حاطه في النص في صينيه كده ميكس من الجبن وعليها زيتون وكمان شويه من الفلفل. وبعد كده كملت رقات الجلاش بين كل طبقه وطبقه، برضو دهنت سمنه. وبعد كده على الوش رحت مقطعه الصينيه. تعالوا ما نعمل الصينيه التانية، جبتها برضو ودهنتها سمنه من تحت. بعد كده حطيت رقات برضو من الجلاش، وما بين كل راق وراق حطيت سمنه. وبعد كده حطيت في النص الكبد والقوانص وحطيت عليهم شويه من الزيتون. وبعد كده حطيت بقيه رقات الجلاش. بعد كده رحت مقطعاه قبل ما تدخل الفرن. وبعد كده جبت علبة حطيت فيها كوبايتين من اللبن وحوالي بيضتين وكمان شوية من الفلفل الأسمر وشوية من الملح، وقلبتهم كويس جدا وحطيتهم على وش الصينيتين. طبعا كنت مشغلة الفرن لمدة 5 دقايق يسخن. أول لما سخن معايا رفعت الرف فوق وحطيت عليه الصينيتين وسبتهم على نار متوسطة. أول لما استووا معايا فتحت عليهم ياخدوا وش تحمير، وكده يبقى الجلاش خلص معايا. طبعا الصلصة اتسبكت. بعد كده نزلت عليها بشوية من الشوربة، شوية من الفلفل الأسمر، شوية من البهارات، شوية من الملح، وكمان ورق لورا وحبهان. اول لما غلت معايا كنت عامله كفته ومصبعاها وكمان قليها وحطها في الفريزر. طلعتها نزلت عليها بالكفته، سبتها تغلي حوالي 5 دقايق كده، وبعد كده طفيت عليها. بعد كده حمرت شعير لسان عصفور وعملت احلى شوربه خضار، وكده اللحمه استوت. يبقى خلصت الغدا. ده كان غدا اول يوم العيد. بصوا عملت كمان شفشق من الكركديه، يبقى كده صينيتين من الجلاش وكمان الكفته وكمان اللحمه وكمان شوربه خضار. عايزه اقول لكم ان لسه في كفته كمان في الحله، بس طبعا المكان مش مكفي على الرخامه. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك للقناه وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لكم كل جديد. بحبكم احلى ناس في الدنيا. وده كده غدا اول يوم العيد. طبعا دي كفتة رز مصبعاها وقليها وحطها في الفريزر.